السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا مرة اخرى في القناة ديالي، قناة خديجة تعليم الرنده. ان شاء الله هذا فيديو جديد غندير لكم فيه الجزء الثاني ديال الكوزه، الطريقة كيفاش كنسدوا الكوزه كما درت لكم في الجزء الاول، الطريقة كيفاش كنحلوها. هنايا الجزء الثاني غندير لكم فيه الطريقة كيفاش كنسدوا الكوزه. المهم كما كتشوفوا هنايا راه هذه التتمة اللي كنا درنا في يعني الجزء اللي درنا في الاول غنكملوا عليه دابا. هنايا راه درت هنايا 9 الغرزات. دابا غنبداو هزينا دابا هاد العين اللي عندنا هنايا، غنهزو دابا في هاد العين اللي عندنا، يعني اللي هزينا فيه جوج غرزات. يعني هنايا غنبداو عاوتاني نحلو. الطريقة كيفاش كنحلو في وسط ديال الكوزه. غنقزو هاد العين اللي عندنا هنايا، غنضربو الثانية اللي حداها كما تشوفوا، غنهزو هذه اللي عندها في الوسط. هادو راه مشروكين كما قلت لكم، هاد الغرزات اللي كاينين في الوسط ديال الكوزه. غنقزو دابا هاد العين اللي عندنا هنايا، وغنهزو في هاد العين اللي عندنا فيها جوج غرزات اللي ضربنا فيها، اللي زينا فيه جوج غرزات باش تكون عندنا عين اخر. وغنهزو غرزه اللي عندنا هنايا في الاخر، غنشدو في الثوب، غادي نرجعو نهزو في الغرزه الاولى. دابا ملي كنرجعو راه غادي نبداو نعمرو. غنعمر هادي اللي عندي هنايا، هاد الخويط، واحد جوج. غنهزو هاد الغرزات اللي عندنا هنايا، راه حنا حدنا دابا كنخدمو كنسدو، وهاد الغرزات كينقصو كاينين في الوسط. غنهزو هاد الغرزه اللي عندنا مازال هنايا في الوسط، غنعمرو هاد الخويط اللي عندنا، هاد العين. غنهزو هنايا غرزه، عندنا هنايا جوج غرزات اللي عندنا، ماشي بحال الجهة الثانية، هذه خصكم تردوا ليها البال. كنهزو الغرزه الاولى، الغرزه الثانية، كنرجعو كنشدو في الثوب، كنهزو الغرزه الاولى عندنا هنايا. دابا راه عندنا جوج غرزات، كنهزو غرزه ثانية، كنهزو في هادو. دابا هادي عندنا فيها جوج، كنهزو في الوسط ديالهم، هاد البرا يعني درت لي ديك البرا اللي كنخدم بها. كنهزو في هادي اللي عندنا هنايا، هاد العين، غنقزو هاد العين اللي حداها، غنشدو في هاد العين اللي كاينه حداها، يعني الثانية. غنقزو هاد العين اللي عندنا باش نشدو في هادي اخرى، يعني اللي حداها. شفتوا دابا راه حنا دابا الا كانت الكوزه يعني ماشا، يعني خدمتيها كيف ما يعني غتخدم، راه ملي كنوصلوا هنايا كتبقى لينا غرزه، يعني هاد الجوج كيشركوا غرزه وحده. تما فين كنعرفوا راه ما غلطنا في الحساب لا والو. الا كان مثلا شط لينا جوج، مثلا خدمنا وحده وشط لينا وحده، يعني راه تما فين كان يعني راه كلينا في الغرزات. اما الا كانت شط لينا وحده هنايا راه كتكون الحساب هو هذاك. دابا راه عندنا حساب مضبوط، يعني ما كلينا في الغرزات ما والو. هذا هو باش كتعرفي باللي راه كي خدمتي كوزه بطريقة صحيحه، يعني ما كليتيش في الضرابي. كنرجعوا دابا راه كنعمرو. غنعمرو دابا هاد العين اللي عندنا هنايا. دابا راه عندنا جوج يعني ملاصقين، عمرنا هادي، خصنا نعمرو الثانية اللي حداها، واحد جوج. شفتوا دابا راه بقات لينا وحده اللي غادي نسدو بها الكوزه. نتمنى الفيديو يكون يعني مفهوم. واحد جوج ثالثة. غادي ندير هاد الخيط كما ديما كندير معكم الطريقة كيفاش كندفنوا الخيط في الثوب باش. اللي اول مرة غيشوف الفيديو يعرف الطريقة. انا راه كنشارك معكم كلشي باش البنات اللي يلاه بادين يعني يعرفوا كلشي، حيت اي خطوة راه كتزكليها يعني كتكون محسوبة. كنركبوا الخيط، كنرجعوا عادي. هنايا البنات ردوا البال، دابا راه هنا غنسدوا الكوزه يعني صافي. هذه هي العين الاخرى، جوج ثلاثة. دابا راه غنهزو في هذه اللي عندنا هنايا، يعني هذه هي الرابعة. غنقصو هذه اللي عندنا هنايا في الوسط. ها هي البنات، غادي نشدو في هاد الجوج اللي كاينين عندنا هنايا اللي هزينا فيه هاد العين اللي هزينا فيه جوج، تما فين غنهزو باش تولي عندنا وحده. شفتوا دابا راه هي الكوزه سديناها. كنكملوا كنرجعوا في الصف. يعني كما قلت لكم الكوزه راه هي سهلة، ولكن غير تردوا البال مع الحساب، يعني الحساب هو كلشي في الكوزه، ما تغلطيش في الحساب. يعني كتخدمي وكتردي البال. دابا غنعمر هاد العين اللي عندي هنايا دائما بجوج غرزات. ما نغلطوش في الغرزات ديال الجناب، خصنا نخدموهم كيف ما هما. ها هي البنات دابا شفتوا كي دايرة، يعني المجموع، يعني الخدمة هي هذيك. العوينات واحد جوج ثلاثة أربعة، واحد جوج ثلاثة أربعة. هذه هي الكوزه ملي كتخدميها صحيحه، يعني ما كتغلطي حتى في غرزه. يعني ملي كنوصلوا لهنايا كنجي الحساب هو هذاك، يعني ما كتخصني غرزه يعني ما تكون زايدة ما كتكون ناقصه، يعني كيكون الحساب هو هذاك. داكشي علاش انه باش تجيكم يعني باش تجيكم الكوزه، يعني ما تبقاوش تعاودوا دائما، تجيكم هي هذيك. يعني الحساب، يعني ما عليكم غير بالحساب. غندير معكم واحد السطر اخر، المهم نتوما راه غتكملوا. دابا غنقص هادي باش نشد في هادي اللي عندنا هنايا باش نحلو كوزه اخرى. كنقص هاد العين وكنشد في هاد العين اخرى، شفتوا؟ وهكذا يعني الخدمة كتكون نفس الخدمة، غير الطريقة كيفاش كنخدمو كتختلف، ما النتيجة بحال بحال. كنرجعو تاني في هاد السطر كنعمرو فيه ما شفتوا. دابا غنعمر هاد العين اللي درت هنايا غنعمرهم واحد جوج. غنجي لهاد العين اللي عندي هنايا حتى هي واحد جوج. غنكمل الغرزات اللي عندي. شفتوا دابا راه بدينا عاوتاني كنحلو في كوزه اخرى، نفس الطريقة غنديروها. غنرجع تاني غنخدم حتى نوصل لهادي، غنقز هاد الغرزه غنشد في هادي، نخدم هاد الغرزه اللي كتكون عندنا هنايا في الوسط. هنايا دابا فين كنبداو نكونوا هاد الغرزات اللي كيكون عندنا في الوسط. كنرجع تاني كنشد في هادي اللي عندي هنايا في هاد العين، كنقز هادي اللي حداها ونضرب في هنا، يعني باش تكون عندي عين اخر حتى تكونوا عندنا اربعة. نفس القضية كنرجعوا تاني كنسدوا الكوزه، يعني الخدمة كتبقى هي هذيك، يعني نفس الطريقة، غير انك تشدي الحساب باش انه ما تغلطيش في ملي كتكوني مثلا كتوصلي لهنايا في الراس ديال الكوزه كتجي كانه خاصك تضربي ولا تضربي عندك زايدين. نتمنى الفيديو يعجبكم. وما تنساوش like الفيديو الى عجبكم والاشتراك في القناة اللي مازال ما اشتركش، وشكرا لكم على المتابعه. الى فيديو اخر ان شاء الله.